بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدريك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل
ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس. ومن كان في هذه أعمى وفي الآخرة أعمى وأضل سبيلا. अल-हसन सीडी सेंटर तिलावत, अंदोनात, नज़्में और तकारीर की ऑडियो वीडियो सीडीज़, कैसेट्स और अशरफिया इन्फोटेक जामिया अशरफिया लाहौर की मसनूआत के लिए अल-हसन सीडी सेंटर, खालिद एजुकेशनल सेंटर, दूसरी मंजिल, उर्दू बाज़ार, लाहौर। फ़ोन नंबर 030042355253।